السلام عليكم. بسم الله نبداو الدروس ديالنا ديال هاد السنه هادي بالنسبه للدوزيام اني بكالوريا. غنبداو بلا بارتي ديال لا بروميير بارتي بطبيعه الحال كونسيرنون لا كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك اي فلويد انرجي. الوغ هاد لا بارتي هادي راها بحال سواء عند الناس ديال اس في تي ولا عند الناس ديال بي سي. هنا اون بريف يعني كيفاش شنو هو لوبجيكتيف من هاد لي كور هادو، شنو هو الطريقه لا فاصون باش غادا لا بريزونطاسيون ديال هاد لي كور هادو لي كور لي نورمالمون غديروا في لا كلاس، يعني كيكونوا اون ديتاي اون يوتيليزون دي دوكيومون. يعني حنا خدامين بدي دوكيومون ليكسبلواتاسيون ديال لي دوكيومون، كنبنيو الدرس دقه دقه. هادوك المفاهيم ديال الدرس كيتبناو دقه دقه. يعني الاغلبيه غنخدم بالكور ديال سي الاندلسي اللي هو بلو ديتايي فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون. هادشي علاش اختاريتو انني نخدم عليه هنايا. بطبيعه الحال الاغلبيه تيدير الدرس في لا كلاس، وتنعرفوا بان عدد كبير منكم تيدير السوايع. ملي كتمشي للسوايع تتلقى الدرس مبسط، يعني خطاطات وداكشي مسربي. نو ها شنو كيفاش خص يكون نورمالمون الدرس. هذاك فعلا درس تبسيطي، يعني من بعد ما تكون انت درتي هذا في لاكلاس، هذا الكور اللي هو اون ديتاي في لاكلاس كيعاود يتبسط بهذيك الطريقه في دروس الدعم، عاد باش انك تستعمل هذا الكور هذا في الاجابه على التمارين ديال الامتحان الوطني. حيت هذوك لي زيكزيرسيس ديال لي زيكزامان ناسيونال راه الا لاحظتوا غتلقاو فيهم ليكسبلواتاسيون دي دوكيومون. يعني مشات هذيك الاس في تي ديال الحفاظه تقول لي راني حافظ ولا غادي نحفظ الاس في تي باش نجاوب، راه واخا تجبد الدفتر ما غتقدرش تجاوب الا ما كنتيش كتعرف ليكسبلواتاسيون ديال لي دوكيومون. الوغ على بركه الله باش ما نطولوش، غادي نشد انا هذا الكور هذا نعطيه لكم اون ديتاي كما هو. بطبيعه الحال راه بالنسبه لكم نتوما راه باغي شويه ديال الصبر باش انكم تقدروا تتبعوا معاه باش تفهموا الكور. اي اون ميم طون غنعطيكم لي فيديو اللي فيهم التلخيص ديالو بطريقه مبسطه مع لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان ان شاء الله. دونك اون كومونس بار لا كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك. اول حاجه شنو هي هاد لا ماتيور اورغانيك؟ عاد بعدا نتكلموا على لا كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك. لا ماتيور اورغانيك هي باش كنتكلموا على توت موليكول كي كونتيان لا فوا كربون والهيدروجين والاكسجين، ممكن نلقاو معاهم الازوت ولا السوفر دو بليس. بالعربيه تعربت لا ماتيور اورغانيك هي لي ليبيد لي غليسيد و لي بروتيد، يعني الدهنيات والبروتيدات والسكريات. بالنسبه للنيفو بكالوريا ما غنتكلموش على الدهنيات، ما غنت اون فا با بارلي ديال دو ليبيد، اون بارل با دو بروتيد مي اون فا بارلي دي غليسيد السكريات، لان هي البسيطه وحتى لا ديغراداسيون ديالها كدار بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. بطبيعه الحال ملي غنسولكم على لي غليسيد نتوما كتعرفوا الجليكوز، اي واحد تقول لي لي غليسيد ديريكتومون كتمشيو تتكلموا على الجليكوز. لو glucose ce n'est qu'un sucre simple، هذاك هي سكر بسيط. باغ كونطخ اون ا بليزيور تيب دو غليسيد، عندنا بزاف الانواع ديال السكريات. اي لي غليسيد كومبلكس كنتكلموا على دو تيب، كنتكلموا على لاميدون النشا اللي كيكون عند لي فيجيتو، وكنتكلموا على الجليكوجين نفس لا ستركتور ديال لاميدون، ولكن تلقاو عند لي زانيمو او بيان دون لي سيل انيمال. هنا قبل ما نتكلموا على لا كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك، اول حاجه بعدا خصنا نتكلموا على لا برودكسيون دو لا ماتيور اورغانيك. حيت نديرو كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك مي لا كانت واجده، الوغ شكون كيدير لا برودكسيون دو لا ماتيور اورغانيك؟ هنا كيجي الدور ديال الكور ديال البروميير اني لا سانتيز دو لا ماتيور اورغانيك اترافير بطبيعه الحال الفينومين اللي هو لا فوتوسانتيز التركيب الضوئي. حنا خلاص بحكم الظروف كاين اللي دار هذا الكور، كاين اللي ما داروش، كاين اللي ما عرفش شنو هي اصلا لا فوتوسانتيز. ما عندناش مشكل. شنو هي لا فوتوسانتيز؟ هو التركيب الضوئي كيديروه لي فيجيتو سيرتو لي بلانت كلوروفيليين، يعني النباتات اللي هي خضوريه. هاد اللي كي كونتيان دو لا كلوروفيل كي ان بيغمون، هاد لي بلانت كلوروفيليين هما اللي كيديروا لنا لا سانتيز ديال لي ليبيد ولي بروتيد ولي سكر، يعني لي غليسيد. في الذرة، في الشعير، في التفاح، في البنان، في لي فخوي، لي ليغيم، كاع هادشي راه فيهم لا ماتيور اورغانيك. مي كيفاش؟ اون يوتيليزون كوا لو لي سيل مينيرو، يعني الماء والاملاح المعدنيه بطبيعه الحال اللي كيجيبوهم من الصول من التربه. اون بليس دو سا سي او 2 ليتيليزاسيون ديال سي او 2 اللي كاين في لاتموسفير، مي اون بريزونس دو لا لوميير الشمس. الا كاين الاشعه ديال الشمس غتكون لا فوتوسانتيز، ما كايناش اشعه ديال الشمس ما غاديش تكون لا فوتوسانتيز. بطبيعه الحال هادشي كامل تيدار او نيفو ديال واحد لورغانيت اللي هو الكلوروبلاست، كنسموها البلاستيدا الخضراء. الوغ هاد لا فوتوسانتيز كيعطيني لا سانتيز دو لا ماتيور اورغانيك، et en plus de la synthèse de la matière organique كيعطينا لو ديغاجمون ديال O2.
ثنائي الاكسجين. يعني لا فوتوسانتيز اللي كيديروا لي فيجيتو هما اللي كياخذوا داك سي او 2 من الاير وكيطرحوا لنا الاكسجين اللي بطبيعه الحال كنحتاجوه حنا في لا ريسبيراسيون ديالنا، او بيان تيحتاجوا لي فيجيتو اي لي زانيمو على فوا في او كور دو لا ريسبيراسيون سيلولار. هادشي علاش هاد الاكسجين نفسه اي ميم هذيك لا ماتيور اورغانيك اللي دارتيها لا برودكسيون ديال لا سانتيز هي اللي غيستعملوها لي سيلول خلايا. علاش؟ باش يديروا لا ريسبيراسيون سيلولار. لا ريسبيراسيون سيلولار اغلبيه ملي كتقول لا ريسبيراسيون التنفس كيقول لك ادخال الاكسجين وطرح ديال السي او 2. وي اون ا كونسوماسيون دو او 2 et un dégagement de CO2, mais la respiration cellulaire se manifeste au niveau des cellules يعني كدار على مستوى الخليه. بطبيعه الحال واحد لابارتي الكبيره منها سي او نيفو دو لا ميتوكوندري اللي هو واحد العضوي جديد، واحد الاورغانيت جديد اللي او نيفو سيلولار اللي غيدخل الا ما كانش راه ما كايناش ان ريسبيراسيون سيلولار. مي باش يخدم هذا لا ميتوكوندري هذا ضروري خصنا لا بريزونس ديال O2. C'est pour cela donc au niveau cellulaire on a la fabrication des constituants de la cellule يعني بطبيعه الحال par la matière organique تكونوا هذوك المكونات ديال الخليه. Et en plus de ça et le plus important c'est la production de l'énergie nécessaire à la survie de la cellule. هذيك الخليه باش تبقى عايشه ودير واحد لا ملتيبليكاسيون بيان موفمون ولا هذا اشنو غتخصها لينيرجي، غتخصها الطاقه. منين غادي تجي هاد الطاقه؟ من لا ديغراداسيون ديال لا ماتيور اورغانيك. Alors هذيك لا ديغراداسيون ديال لا ماتيور اورغانيك nécessite la présence de O2. Donc باش دار لا ريسبيراسيون سيلولار اللي غدار او نيفو ميتوكوندريال يعني كما تنقولوا لا بارتي الكبيره منها كدار او نيفو دو لا ميتوكوندري. الوغ هاد لا بارتي هادي بيان هاد لا بروميير بارتي هادي شنو الدور ديالها؟ بغينا نعرفوا باش نعرفوا الهدف ديالنا بعداش غنوصلوا حنا هذاك لي ليبيد لي غليسيد او لي بروتيد اللي كناكلوهم كيعطونا دو لينيرجي. مي بالنسبه لينا في البكالوريا هذوك السكريات اللي كناكلوهم لي غليسيد اللي كاينين او نيفو دو لا ماتيور اورغانيك كيفاش تيخرج منهم لو كور ديالنا او بيان لي سيلول ديالنا كيفاش كيخرجوا منهم لا تي بي. دونك لا سانتيز دو لا تي بي او بيان فوالا لا كونسوماسيون دو لا ماتيور اورغانيك بور سانتيزي او بيان بور ليبيري دو لا تي بي. ابري في شابيتر نيميرو 2 غتكون كيف فاش كنستعملوا هذيك لا تي بي او بيان لي سيلول اون جينيرال فاش كنستعملوا هذيك لا تي بي. كاين بليزيور اكتيفيتي سيلولار اللي كتستعمل فيهم لا تي بي وغناخذوا حنايا ليكزامبل ديال الميسكل العضله. كيفاش العضله كدير لا كونتراكسيون ميسكولار لان انت كتحرك بكل رشاقه بخير وعلى خير، ولكن كيفاش هذوك لي ميسكل كيتحركوا؟ دونك هنا خاصك واحد الانرجي، خاصك طاقه. منين غادي تجيب هاد الطاقه هادي؟ بطبيعه الحال هاد الطاقه هادي كنجيبوها من لا ديغراداسيون دو لا ماتيور اورغانيك اللي غناخذوا حنا كوم اكزامبل الجليكوز. الوغ هنا بالنسبه فوالا الكور اللي غادي تكتبوه ولا غيدار في الداتا شو ولا غيملي عليكم البروف سا ديبون على كل واحد والطريقه ديالو. مي خصني دائما ما نبقاش غير نكون داك الداكتيلو كما تنقولوا غير داك عامده غنقل كاع، لان انت ملي غتمشي للوطني راه الوطني راه خصكم تطلعوا على الوطنيات وتعرفوا الوطنيه ديال اس في تي راه ماشي داكشي اللي كنتو كتشوفوا في ترون كومون ولا كتشوفوا في بروميير اني باكالوريا. الوغ بالنسبه الوطني راه لي تيرم وهاد لي مو تكنيك كيلعبوا دور كبير، لان انت كيكون عندك واحد باراغراف واحد لو تاكست اللي من خلاله خصك تفهمو وتستوعبو باش تقدر تعرف تقدر تعرف لوبجيكتيف اللي باغيين يوصلوا له من خلال هاد ليكزيرسيس هذا. الوغ هنا غادي نلعب انا على هاد لي تيرم باش انني نشرحهم. دونك لي بلانت كلوروفيليان sont des êtres vivants autotrophes. Les plantes chlorophylliennes sont des êtres vivants autotrophes. Qu'est-ce que ça veut dire autotrophe? شنو معنى ديال autotrophe؟ autotrophe هي ذاتيه التغذيه. ذاتيه التغذيه بمعنى كدير لا سانتيز دو لا ماتيير اورغانيك ديالها راسها باغ لا فوتوسانتيز اي وكتستعمل هاد لا ماتيير اورغانيك بور برودوير دو لينيرجي، يعني ما محتاجه لتا واحد. اي برودويز لور ماتيير اورغانيك اللي هي بطبيعه الحال لي غليسيد لي ليبيد لي بروتيد en utilisant l'eau, les sels minéraux, le CO2 atmosphérique et l'énergie lumineuse. C'est pour cela ils ont nommé phototrophes. Dis-moi le terme photo, c'est la lumière. C'est la photosynthèse qui se présente en deux phases essentielles. طبعا الحال اللي داروا هاد الكور هذا في بروميير اني باكالوريا بحكم الظروف ديال الجائحه كاين اللي ما داروش. La photosynthèse se manifeste ou bien se présente en deux phases كيدار في جوج ديال المراحل. La phase claire المرحله المضاءه dépendante de la lumière, elle permet la transformation de l'énergie lumineuse en énergie chimique.
هذه عندها علاقه بالاشعه ديال الشمس. شنو الدور ديالها؟ كتحول لنا ديك الاشعه ديال الشمس، يعني الاشعه الشمسيه، لاش اون انرجي شيميك، الطاقه كيميائيه اللي هي الاي تي بي، ادينوزين تريفوسفات. دونك لا رياكسيون شيميك ADP plus P plus énergie كتعطينا l'ATP. Deuxième phase, c'est la phase sombre. Donc, بالنسبة لا phase sombre, indépendante de la lumière. علاش المرحلة المظلمة ما عندهاش علاقة بلا lumière، ولكن عندها علاقة بالCO2. Donc, il permet la conversion du dioxyde de carbone et de l'eau en glucide. هذاك السي او 2 اتموسفيريك اللي كتاخذوا هذيك النبته مع لو اللي كدير له لابسوربسيون بطبيعه الحال اترافيغ لي راسين، كتشدهم دير لهم لا كونفيرسيون، التحويل ديالهم لاش اون غليسيد الى سكريات اون يوتيليزون لينيرجي بوتونسييل شيميك دو لا تي بي. مي باش دار هاد لا كونفيرسيون هادي ضروري الاستعمال ديال هذيك لا تي بي اللي كانت دارت ديجا دارت ليها لا سانتيز بوندون لا فاز كلير. الوغ هذا هو لا فوتوسانتيز دابا. Donc, les êtres vivants hétérotrophes doivent se nourrir de manière organique pour en extraire leurs énergies chimiques. Donc, شكون هما les êtres vivants hétérotrophes اللي كنتكلموا عليهم؟ هما حنا par exemple les animaux en général, les plantes non chlorophylliennes. Alors les animaux شنو تيديروا؟ وناخذ ليكزامبل ديالنا حنا. واش حنا تنديروا لا photosynthèse pour produire la matière organique؟ Non, on consomme لا ماتيور اورغانيك كنجيبوها من واحد، يعني بالنسبه لينا حنا سي ان ابور اكسترن، كنجيبوها من على برا، تناكلوا الخبز، ناكلوا الديسير، ناكلوا اللحم، ناكلوا الخضره الى اخره. يعني حنا وهذا الشيء كامل اللي تناكلوه منين تيجينا من لي بلانت كلوروفيليان. يعني حنا مرتبطين في لا نوريتور ديالنا بهذوك لي بلانت اللي كنسموهم لي برودكتور. هما خصهم يديروا لا برودكسيون دو لا ماتيور اورغانيك، دونك خصهم يديروا لا برودكسيون دو لا ماتيور اورغانيك باش حنا نديروا لا كونسوماسيون ديال هذيك لا ماتيور اورغانيك. الا ما داروش هما لا برودكسيون ديال هذيك لا ماتيور اورغانيك دونك حنا ما غنقدروش نديروا لا برودكسيون ديال الانرجي. سي بور سولا كنتسماو هيتيروتروف، غير ذاتيه التغذيه او اعتماديه التغذيه، كنعتمدوا على لي بلانت. دونك doivent se nourrir de matière organique pour en extraire leur énergie chimique et produire leur propre matière organique. حنا ملي تناكلوا راه كنكبروا بطبيعه الحال، كيتزاد لو فوليوم ديالنا. علاش؟ لان كناخذوا هذيك لا ماتيور اورغانيك فعلا تنخرجوا منها لا تي بي، وهذيك لا تي بي اللي كنستعملوها باش اننا نصايبوا لا ماتيور اورغانيك ديالنا حنا اللي كيتزاد فيها لا ملتيبليكاسيون سيلولير اكسيتيرا. دونك بالنسبه لهاد يعني هاد لينيت الاولى هذه كاملها شنو غادي نشوفوا فيها؟ الشابيتر الاولى شنو غيكون فيها؟ كيل سون لي فينومين سيلولير permettant la libération de l'énergie chimique emmagasinée dans la matière organique. يعني شنو هما الظواهر الخلويه، لي فينومين سيلولير، الظواهر المسؤوله على التحرير ديال الطاقه من لا ماتيور اورغانيك، من الماده العضويه. هذيك لا ماتيور اورغانيك كون كونسوم قلنا غنخرجوا منها لينيرجي سو فورم د'a تي بي. alors quels sont les phénomènes qui sont responsables de la libération de cette énergie? Deuxièmement, et pendant le chapitre numéro 2, comment intervient l'énergie chimique dans les activités cellulaires qui nécessitent de l'énergie. كيفاش هذيك الطاقة اللي غنخرجوها اللي هي ATP غتدخل في الأنشطة الخلوية المحتاجة للطاقة. وبطبيعة الحال غناخذوا ليكزامبل ديال لا كونتراكسيون ميسكولير، التقلص العضلي اللي غديروا المسكل بطبيعة الحال، ونشوفوا كيفاش غتخدم هاد لو مسكل هذا. فوالا دونك في الفيديو هذا بالنسبه للفيديو الاول انا حاولت نعطيكم يعني اون جينيرال، نتكلم اون جينيرال على اشنو هاد لينيتي الاولى شنو غادي نشوفوا فيها، الكور ديالنا شنو غادي يكون فيه باش تكون عندنا فكره عامه. والفيديو الثاني بطبيعه الحال غندوز باش نبدا شابيتر نيميرو 1. مي اون باراليل غيكونوا دوطخ فيديو اللي هما فيهم الريزومي، لان كما قلت لكم هذا الكور اللي كيكون اون ديتاي. انا غنوريكم دابا غير اكزامبل ديال الفيديو الاول اللي غادي يكون فيه الريزومي، يعني باش تشوفوه بحال هذا الشكل هذا. دونك بالنسبه لهذا اللي كنشرح فيه اون بريف هاد هنا بالسبوره، لان باش نكونوا منطقيين اس فيرتيف دوزيام اني بكالوريا راه يمكن فيها الا بالسبوره والبارك. دونك هنا اللي كنشرحوه اش من تبدينا اون ديتاي غادي تشوفوا بعد باغي نوريكم كيفاش نطريطي. هنا كنرجع وانا كنشرح في السبور، يعني كنعاود نرجع باش باغ اكزومبل نتكلم على لا ستركتور ديال لا سيل، لا ديفيرونس اونتر سيل انيمال فيجيتال اكسيتيرا.
اون يوتيليزون دي فيديو. هنا كنعاود نرجع اون اوتر فوا بالنسبه للطابلو باش انني نشرح. دائما تنشرح غير لابارتي الاولى اللي هي بحال الا تنقول واحد لانتروداكسيون ديال لينيتي نيميرو 1. نتمنى ان تمشي الامور بهذه الطريقه. الميسكل كما قلت لكم ليكزومبل ديال الميسكل لا كونتراكسيون ميسكولير باش تعرفوا علاش كنتكلموا الى اخره. باش هذا الفيديو هذا مع الريزومي ديالو يعطينا فكره على الكور اللي غادي نقراو. حيت شوف انا الا ما عارفش لاش غادي نوصل، يعني الهدف ديالي لاش غادي نوصل، غادي كنبقى غادي غير نجري. ملي تنعرف شوف راه شابيتر الاولى ها شنو خصني نعرف فيها، شابيتر الثاني شنو خصني نعرف فيها، باش كندوز لي زيكزامان ناسيونال الامتحانات الوطنيه ها اش خصني نعرف وكيفاش خصني نستعملو لي زيكزامان ناسيونال. ونشوفوا لا فيديو الماليه ان شاء الله. الله يوفق الجميع. لاحظوا لا كونتراكسيون ميسكولار لان tous les muscles striés squelettiques